الاسعار ما بقول لك حضرتك كويسه بنسبه 50%. يعني كده هديت عن الاول جامد. البتنجان اللي كان ب 16 ب 8 وب 7 الوقت. البصل والطماطم. البصل باربعه وفي بصل معاك لحد 2 جنيه، من 4 ل 2 جنيه. مش غالي زي كل سنه بيوصل 8 و7. يعني كويسه لحد ما. اه كده كويسه. والطماطم هي 5 6 ونص، ما بتزيدش عن كده. إذا بقى كان في لعب من عند التجار الكبار أو المعلمين بس. المشكلة في الفلفل مثلا، في فلفل 12 وفي فلفل 20. لا الطيور دي اسعارها كل سنه على كده. شعبان ده معروفه من اول رجب لشعبان لحد بعد العيد، وبعد العيد الطيور بترجع لعادي طبيعتها تاني. يعني بترجع للطبيعه يعني في العادي. عادي بتنزل تاني بعد العيد. يعني بس عشان هي ما رفعتش برضه جامد وكده ولا؟ لا هي الاسعار دي اللي بنبيع بيها كل سنه في الموسم. يعني في دخلت رمضان اللي فات كانت نفس كانت هو نفس الاسعار. كان البط ب 65، الحمام كان ب 70، الفراخ البيضاء كانت ب 37 السنه اللي فاتت. البنات كان ب 80 وب 85. والسنه دي بقى؟ السنه دي برضه نفس الاسعار.